السلام عليكم اللي كيف ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبيا وراكم توجدوا الباك بنفسيه مرتفعه وماكش فاقدين الامل في الباك. الف خطره وخطره قلنا بلي الباك امتحان عادي ما يخلعك حتى واحد ما يخوفك حتى واحد يقول لك راس عيب ويجي ويطيح لك المراد. نورمال تديه امتحان عادي ما يخوفك حتى واحد. يلا. بعد ما طولنا فيديو كثر الطلب وقال لك راك نسيتنا ولا غير ذاك يا خاوتي والله ما نسيت بعد راكم كامل في البال وانا عارف رانا طولنا اكثر من شهرين. الله غالب ظروف الى غير ذلك. كثر طلب قالك رانا على الادب العربي ومنش عارف رانا منش فاهمين منش عارفين يا نحفظوها يا نفهموها يا مجموعة الحفظ والفهم. القواعد اللي نعرفهم وشين هي وش كيفاش نديرو مع السوجي تاعها. رانا نجيبو ستة وسبعة وثمانية كيفاش نطلعو النيفو يعني شوية نجيبو على الاقل ديس اونز دوز الى غير ذلك. اليوم راح نشرح لكم وراح نعطيكم طريقة ولا يعني منهجية راح تجيب أكثر من 13 و 14 يعني. وإذا تعمق أكثر تجيب 16 13 نورمال بسيطة نورمال. يعني طريقتي هذه اللي راح نمدها لكم تخلي ممكن حتى يبقى الباك 4 أيام ولا 5 أيام وطبق وش قلت لك وروح وادخل باك وشوف وش راح تلقى يعني بمختصر مفيد. يقولك سقسي مجرب ما تسقسيش طبيب. انا رحت سقسيت يعني سقسيت واحد عنده تجربة اكثر من 3 سنين في الباك اخر خطرة في الباك ادى 16 ونص في اللغة العربية يعني هاو اعطاني مو متذكر بعد 3 ايام من قبل الباك اعطاني هاو قال لي واش تحفظ واش تفهم واش تحفظ واش دير. جيت دخلت الباك درت واش قال لي دخلت الباك ديت 13 ونص نورمال عادي باقل مجهود 3 ايام قبل الباك. حفظت ما درت مور نورمال. يلا راح ندخل طول قبل ما نبدو إذا كنت زائر جديد فاشترك في القناة لكي يصلك الجديدون لكي تستفيد وبرتاج الفيديو باه تعمل فايدة. عدنا دركا نبدو ندخل عدنا البناء الفكري والبناء قلت البناء الفكري عدنا في اللغة العربية عدنا موضوعين. موضوع الشعر وموضوع النثر راح نسلط الضوء أكثر 80% ولا 90% على النثر لأنه هو المهم وفي نقاط بالزيادة هاك دفق ومعلومات واضحين وبسيطين مش معقد كما الشعر. بالنسبة العلمية أنا. يلا راح نبدأ درك أنا تشد لي عندك ستيل ورقة شد لي ستيل ورقة وابدأ. اللي نقولك اكتبها واحفظها أو افهمها غير تبع أول حاجة ما تجيش تكسر لي راسي كم بيت أضمن النقطة هذه. عندك شوف البناء درك يحط يعطيك الروح والنثر. كاين واحد 9 نقاط العشر 9 نقاط العشرة ديما تتكرر في الباك. ديما تتكرر ما تنحش من 2008 ل 2016. روح انا نقول لك عليهم وروحه. روح ثاني روح للسوجيات تجبد من 2008 ل 2016 اذا جيت متبدلوا اروح نعطيك واش بغيت. ما يتبدلوش 9 نقاط ولا 10. طعم لي ذا السيد راه خبر. اول درك يعطيك راح يعطيك ذاك النص ما دخلنا فيه وش راح يعطيك النص المهم النص ويعالج قضية لغير ذلك. أول سؤال راح يطرح عليك يقولك ما هو الموضوع أو القضية التي تتطرق إليها الكاتب. احنا ما دخلنا ومش راح نقولك أنا قضية وشنو دي قضية أي قضية يمكن بطالة ممكن تزوير ممكن إلى غير ذلك راح يطرق عليها الكاتب حسب موضوعك في النص. أنا ما دخلني فيك. هذه أنت تقدر تجيبها بعد ما تقرأ النص وتفهم. ميزال انا كي نقول لك عليها. ايوا هذيك ممكن سؤال دوزيام مش راح يجيك يقول لك الى من يوجه الكاتب خطابه الى من يوجه الكاتب خطابه انت ما تكون صمة وحجرة وتقول له للقراء ولا القارئ. ماكش تلميذ في الخامسة ابتدائي. راح انت تحدد ببساطة تحدد الفئة المستهدفة بالخطاب مثلا شباب متشائمين شعب جزائري الى غير ذلك. حسب ما راه كاين في يقولوا حسب واش راه يوجه هذاك الكاتب مش راح تقول له القارئ ولا قراء وياك حل عينك. دير بالك. نروح هذاك راح يطرح سؤال واحد اخر ويزيد يطرح سؤال واحد اخر ما دخلنا فيهم ويجوك 3 اسئله مهمين عليهم 4 نقاط هذا من 3 الاخرين ديما يتكرر في الباكة. اول سؤال يقول لك ما هو نوع النثر الذي ينتمي اليه النص الى اي فن من فنون النثر ينتمي اليه هذا النص وما تعريفه وما انواعه وما اهم مميزاته. الى اي فن المقال. دائما فن المقال يكون في علم. فالمقال تعرفوا له روح حوس في الانترنت تعرف المقال حوس عليه. انواعه كاين عندنا اجتماعي فكري ادبي علمي نقدي سياسي. كل هذا حسب هو في الاغلب سياسي اجتماعي في الاغلب سياسي اجتماعي نقدي. سياسي اجتماعي نقدي على ما مو مرات تجي قصة او رواية او مسرحية بصح من 2008 ل 2016 دائما مقال.
باهي يكون في علمك عليه نقطة. وأهم مميزات يقولك أهم مميزاته، أهم مميزاته يعني شوف، يتكلم عن موضوع واحد، وحدة الموضوعية، وعنده مقدمة وعرض وخاتمة، وانت زيد ثاني روح ابحث ما هي اهم خصائص في المقال. تظهر كما تزوم عليك تعرف تعريف المقال ونوع انواعه واهم مميزاته. خلاص هذا هو الفن الذي ينتمي عليه نقطة، ماركي عندك اول نقطة. يجيك توزيام سؤال هذا بعده، يجيك نمط النص، ما هو نمط النص وما هي خصائصه او مؤشرات، اعطيه مؤشراته، اعطيني زوج ولا ثلاث من مؤشرات. لحسن الحظ عندنا في المقالة عندنا يا النمط تفسيري يا حجاجي، يعني ما تكسرش، ما هو سردي ما هو حجاجي ما هو سردي ما هو إخباري ما هو من شعر إلى غيره. كاين عندنا زوج، يا تفسيري يا حجاجي. انت احفظ لي التفسيري والحجاجي واحفظ المؤشرات تاعهم عليهم نقطة. خلاص نمط النص في النثر يا تفسيري يا حجاجي. هذا السؤال اللي بعد عليهم زوج نقاط، لخص النص او لخص مضمون النص. انت في النهار في التصحيحات على البكالوريا كيعطيهم الإجابة النموذجية، راح تلاقي إذا اتبع التلميذ قواعد التلخيص أو خطوات التلخيص أعطيه النقطة. عندنا مليون مترشح مليون تلخيص، يعني مش راح يحكم فيك تلخيص. طبقت القواعد تدي النقاط تاعك. انت ببساطة ماركي عندك لازمك تعرف وتحفظ خطوات النص، تلخيص النص، من بينها انك تخلي الافكار الاساسية والرئيسية، وتهمل الجانب الكلمات الغير مهمة، وترجعوا الى الثلث. خلاص وانت زيد حوس. هذا مرام عليه تعريف المقال والى غير ذلك نقطة، نمط النص عليه ومؤشراته عليه نقطة، لخص مضمون النص عليه جوج نقاط، رانا في 4 نقاط ديما يتكرر. هذا البناء الفكري كل ما عبالكش تدخل على ثلاث اسئلة تدير 4 نقاط تاعك. نروحوا البناء اللغوي شنو؟ اول كلمه واول سؤال يصادفك ويجي يقولك ما هو الحق الدلالي لهذه المفردات، يعطيك مجموعه من المفردات يقولك ما هو الحق الدلالي. هذه المفردات لها معنى مشترك واحد. يعني مثلا يعطيك سجن، يعطيك تعذيب الى غير ذلك، يقولك ما هو الحق الدلالي. الحق الدلالي ببساطه هو هذاك لهذا الخصائص استعمار. يعني هو واش باي يمدلك تما دخلك فيه حق الدلالي. هذا مش من المهمين اللي نهضروا عليه، بس عليه نقطة تعلم تجيبه. هو راح يكون بسيط، يعني بسيط نورمال إلى غير ذلك. هم يبقون 6 نقاط، 6 نقاط. دوك هذوك 5 نقاط فوتناهم، يبقوا 6 من 6 هذم ديما يجوا. لازمك تتعلم وتحفظ الجمل ما بين قوسين. يعني هذا عليه يمدلك، راح تشوف ديما يمدلك جملتين بين قوسين، يقولك اعطيني الاعراب تاعها. احنا تعلمنا جمل لا محل من الاعراب وجمل لها محل من الاعراب. انت ببساطة راح تعرف، لازمك تعرف وتحفظ ماركة عندك، تحفظ وتفهم الجمل التي لا محل من الاعراب والجمل التي لها محل من الاعراب. الجمل التي لا محل من الاعراب كما الجملة التفسيرية والاعتراضية الابتدائية، جملة جواب القسم، جملة جواب الشرط، جملة صلة موصول. هذم كل يعني لازم تعرف كيفاش تجيب، تحفظ وتفهم كيفاش تجيب على هذه النقطة. وتجي تاني يعطيك جملة واحدة أخرى راح تكون عندها محل من الإعراب، راح تكون عندها، هي تكون في نصب خبر مبتدا مفعول به إلى غيره، ما دخلني فيها يعني. مهم وكنصيحة، هو دائما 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 راح يمدلك جملة لها محل من الإعراب وجملة ليس لها محل من الإعراب. يكون في علمك عندك زوج جمل عليهم زوج نقاط، واحدة محل من الإعراب واحدة لا محل من الإعراب. ماركي عندك زوج يعودوك 7 نقاط. تعلم ماركي عندك. يجيك آخر سؤال واللي يقولك يعطيك زوج جمل، يعطيك ثاني هو زوج جمل من النص يجيبهم لك، يقولك اشرح هذه الجملة مبينا نوعها وأثرها البلاغي. اشرح هذه الجملة مبين نوعها وأثرها البلاغي. الجملة يا تكون كناية يا تشبيه بليغ يا استعارة مكنية. خلاص، يا كناية يا تشبيه بليغ يا استعارة مكنية، أو راح تكون تشبيه تمثيلي أو تشبيه صورة بصورة ولا غير ذلك. المهم إذا حبيت أنك تعرف كيفاش تقدر تجيبهم الكناية والتشبيه البليغ والاستعارة مكنية في عفسة بسيطة، يعني أنا وشني راني ادخل القناة بعد ما تكمل الفيديو، تدير قوائم تشغيل، تلقي قائمة تشغيل مكتوبة قواعد اللغة العربية، ادخل لها تلقي فيديو كيفية تعرف يعني تجيب الكناية والتشبيه البليغ والاستعارة مكنية بطريقة بسيطة. يعني أنا داير ثما في الفيديو طريقة بسيطة، يعني تشوف الجملة يعطيك جمل ديرها دير عفسة هكذا، عفسة صغيرة اكتب تعرفها، يا كناية يا تشبيه بليغ يا استعارة مكنية، بسيطة نورمال. وشارحها وأثر البلاغة ثاني ثم شارحها. يعني ما عليك تدخل
ذاك الفيديو اللي أنا حاطه في القناة، ادخل تلقي قائمة تشغيل، لأني وش قلت لك دير، تبع تقعد تحرك كيفاش تجيب الكيناية وتشبيه بليغ واستعارة مكنية. أعطيك جوج جمل، كل جملة تشرحها وتبين نوعها وأثر بلاغي عندك زوج نقاط، يعني 4 نقاط. مجموع النقاط درك إلى عندنا 11 نقطة، نحو منها تاع الحقل الدلالي تولينا 10 نقاط. يعني 10 نقاط مضمونة من 2008 ل 2016. روح ابدا السوجيات وابدا شوف، راح تلقيهم ديما يتكرروا، يعني لازم ما عندهمش واش يجيبولك، هذا ملازم. انا العام اللي فات حفظت غير دم، وزدت هاك شويه نافيجيت في البناء الفكري، ديت 13 ونص نورمال بسيط. اذا حبيت اذا حبيت نزيدك انا يعني ها الاسئله، اذا حبيت تزيد واحد 3 نقاط ولا 4 تزيدهم ثاني نروحك تزيد عمرك تلحق المستوى 15 ولا 16. ها دائما متكررة في اللغة العربية، النص النثري والشعر. عندك 27 سؤال في النص النثري، في الشعر 23. ديما يجوا هذم يعني في الأغلب، ديما يعني شوف تحفظ ضم. وش قلت لك أنا أحفظ ودير، وكي يبقى الباك نهار أبدأ حل في السوجيات، ولا نهار أبدأ حل في السوجيات على الأدب العربي. شوف افتح بكالوريا 2 3 4 من الخامسة خلاص ما عاد تقاري، والله ما عاد تقاري، وتعد لك الأدب العربي سهلة بسيطة. هام قدام اللي محتاج ذا الفوتو راح نحط لكم، راح اذا محتاج ذا الفوتو باقي ذي الاسئله، اذا ما كانش مثلا يبان الحقيقه راح نحط لكم رابط الفيسبوك ولا رابط الصفحه، راح نحط لكم فيها هذه الفوتو. واللي باقي الاجوبه تاع هذه الاسئله، راني راح نحط لكم رابط البي دي اف في اول تعليق، في الفيديو، اول تعليق في الفيديو راح نثبته، وراح نحط الرابط. ما عليكم كامل يعني تحملوه وتلقوا الحل وتقارنوا هاونا وتحفظوا وتدير، وبإذن الله راح تجيبوا أكثر من 14 و15 نورمال بسيطة. درك احنا لحقنا اللفة تاع الفيديو. قدام ما تروح حاجة اللي يعني إذا مثلا عجبكم الفيديو ولا لقيتوا فيه إشكال ولا غير ذلك، إذا محتاجين نديلكم فيديو واحد اخر على الإنجليزية، الجماعة اللي مش فاهمة الإنجليزية كل صمة اللي مش فاهمة يعني، إذا حبيت يعني نفهمكم نعطيكم كما هذه اللغة العربية، يعني كاين واحد الحوايج ديما تجي يعني. وإذا بقيت نشرح لكم يعني اللي صمة كل في الإنجليزية وحاب يضمن 10 في الإنجليزية، يعني قلت لك 10 أنا كي نجيك ونعطيها لك مش نكذب عليك، 10 نقاط 10 نقاط راح نشرحها لك بالعربية وكيفاش تجيك وكيفاش دير، لا تشوف ديك دير ديك. اذا حبيت مثلا نديرلكم فيديو على اللغة الانجليزية هذا وتفهموها وتجيبوا اكثر، يعني اللي مش فاهم كل انجليزية وباقي يجيب 10، والله نديلكم فيديو. وقولوا لي في الكومنت يعني علقوا لي، قولوا اذا بقيتوا الفيديو. بصح قدام ما نديلكم الفيديو يعني بقى نكونوا متفاهمين، اذا لقيت البارتاج الفيديو هذه، لقيت البارتاج وبارتاجيته معايا وساندتوني وعاونتوني في الفيديو هذه، راح والله باذن الله راح نقصب ونح شويه من اشغالي، وراح نخدم لكم الفيديو بالعقل ونوريق الامور فيه ثاني، ونشرح لكم يعني نضمن لكم ان شاء الله في الانجليزيه تضمن 10 نورمال بسيطه بابسط ما يكون. بارطاجيو معايا هذا الفيديو، بارطاجي في الجروبات في مواقع التواصل الاجتماعي باه توصل المعلومة والفائدة. كثروا خوتي عاونوني بالبارطاج، واللي مش حاب بالبارطاج دينا لايك باه يبان لخاوتنا، وابوني في القناة باه يوصلك جديد. ابوني ما تنساوش تدعوا اصدقائكم الى غير ذلك. واذا بقيتوا ندير لكم فيديو على الانجليزيه قولوا لي ثاني، وبارطاجيو معايا، بارطاجيو الفيديو، بارطاجيو بلحقوا المعلومه لاكثر عدد ممكن من الطلاب. عاونونا وانا نعاونكم. درك لحقنا لافات على الفيديو. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوني في القناه، بارطاجي الفيديو، لايك. ويلا انا وش باغي نقول لكم، نتمنى لكم الخير، يا ما يا انا درك باي. ما تنساش تابوني في القناة وبارطاجي الفيديو باه الفيديو مشى يعني، وبارطاجيتو الفيديو في الجروبات يعني، ولقيت راح نخدم لكم فيديو والله على العين والراس. يلا وثاني راني نحط لكم رابط البي دي اف اول تعليق في الفيديو، ما تنسوش.